وجدي عاط له وصله يقرا قران وذبوا له العالم فلوس. ففتت انا بطريقي، سمعته يقرا قران، شو يقول؟ جاسم تسمع؟ سمعت بس لحن، قلت خل ارجع، شلون ما سمعت ولا كلمة. رجعت شنو الموضوع؟ دنيت شوية يعني. قلت انا يمكن براسي فد شيء، الناس تروح وتجي. فلوس. على الفيس امشي. خلنا اتدنى شوية عليه. ايه هم راح يدنون. قربت عليه شوية. دنيت هيك، قلت شنو السالفة؟ باوع لي ايش قال؟ وقال قلت سمعت وقال، هذا قاعد يحكي بس انا الظاهر ما جاي افرزن الكلام. قلت ما ابي شيء، مو يقول اذا قرأ القران فصلته دخل قعد يمه، انا ايش عندي؟ فجيت قعدت يمه، باوع عليك ايش قال؟ صدق الله العظيم. قال غلط وقام.